سايكو وغيبوبة وصبري ماشي طبعا والعالمي سمير اخويا وحبيبي طبعا عليكم مصر سمير فؤاد حبيبي الإدارة الشاملة حبيبي بالورقة والقلم خديني من قلب أنا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي صرف بالورقة والقلم أنا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي انصرف على شعب اليوم. ليه اللي جاي أجنبي عارف عليك تطبطبي ليه اللي جاي أجنبي عارف عليك تطبطبي وتركبي وش الخشب وعلى اللي منك تقلبي عارفة سواد العسل أهدى اللي حالك لي وصل إذا يقولي نكملها وكل ده فيكي حاصل يا صحاب ما عندها نفسها يا كل حاجة وعكسها إذا يولي صبر انتهى إذا بشوف فيكي أمل ليه اللي جاي أجنبي عارفة عليك تطبطبي وتركبي وش الخشب وعلى اللي منك تقلبي ليلي يابا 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 على يابا شعب اليوم. بعز شبابي وتشوفني تقول شايف أنا اللي شايل فوق كتافي جبل أوجاع فعز شبابي وتشوفني تقول شايف أنا اللي شايل فوق كتافي جبل أوجاع أنا شلت المسؤولية وأنا لسه بقول يا هادي متعود على الأذية شيء بالنسبة لي عادي وجيت الدنيا دي مخصوص عشان تفضل عليا تدوس جيت الدنيا دي مخصوص عشان تفضل عليا تدوس ولو بعت الوجع بفلوس أكون من أغلى ناس فيكي في
تدفع محمد سمر برا عشان